عمو لو سمحت يا عمو ممكن تديني 30 جنيه اجيب علبة سجاير لاخويا عشان لو روحت له من غيرها هيزعق لي وهيضربني. اخوك هيزعق لك لو انت ما جبتلوش علبه سجاير؟ اه هيضربني. انت اسمك ايه؟ اسمي حنين. رايح تقولي اي حاجه تاكليها، شوفي تاكلي ايه؟ شكرا يا عمو. اجيب لك رسول زي ده، اجيب لك واحد. لو عايزه تاني تاخدي حاجه تانيه خدي. لا شكرا يا عمو. انت فين باباك وفين مامتك؟ بابايا ومامتي متوفيين وانا عايشه مع اخويا بس، وهو عايز سجاير ولو روحت له من غيرها هيضربني. اخوك ده عنده كام سنه؟ 23. معاكي حافظه رقم تليفونه؟ اه. طب اديني كلمه، اديني رقمه كده. 010. الو بابايا ومامتي السلام عليكم. متوفيين وانا عايشه معاه هو بس. شهاب، ازيك يا حبيبي عامل ايه؟ شهاب انا كنت واقف في مكان بشتري حاجه وبعدين لقيت اختك حنين تقول لي يا عمو اديني 30 جنيه عشان خاطر اجيب لاخويا علبه سجاير عشان لو ما جبتهاش ليه هيضربني. انت ايه رايك يا شهاب؟ انا عرفت ان من اختك ان انت عندك 22 سنه. طبعا ده غلط انك تنزل اختك في توقيت زي ده وان هي تتعرض لموقف زي ده يا شهاب. فانا عايزك حبيبي اقعد معاك واكلمك، ويا ريت يا ريت تيجي دلوقتي قبل ما اروح شغلي نتكلم مع بعض شويه يا حبيبي. ماشي؟ وحنين معايا هي واقفه عشان اللي انت بتعمله ده غلط يا حبيبي، وانت زي ابني او اخويا الصغير. السلام عليكم. هو انت يا بنت ما جبتيش علبه السجاير ليه؟ يا شهاب استنى مش بس قايل لك يا هات عم علبه انت. السجاير؟ استنى يا حبيبي اتكلم كده ليه؟ ايه يا عم البت دي انا بعتها يا اجيب عم علبه اقعد سجاير. ساكت ما تتكلمش كده. ايه؟ تضربها ولا ايه؟ هي اختك بس هي اختك انت اسمك ايه يا غالي؟ يا عم اقعد ساكت مالكش دعوه دلوقتي باسمك. استنى بس تعالى كده هنا يلا بس. يا عم انت ماسك ايه ليه بس اوعى يا ايدك؟ عم اسمعني بس، ايه اللي انت بتعمله ده؟ يا عم بس انت اوعى ايدك بتتهرج؟ بس استنى بس. ازاي تبعت طفله صغيره تاخد سجاير و30 جنيه وبتاع؟ ما شاء الله حالتك حلوه اهي ولابس كويس. ايه ده؟ استنوا يا جدعان هو انتوا انا عايز احل معاك المشكله. ازاي انت تجرؤ تخلي اختك الصغيره دي تيجي تاخد سجاير وتستلف من الناس وتشحت منهم؟ انت بتتكلم ازاي؟ انت مجنون؟ طب انا ما تتهرج. انت ايه مشكلتك؟ انت مالك انا اصلا؟ مشكلتي ايه؟ ده مشكلتك انت مش مشكلتي انا، انت مشكله مجتمع. انت مالك؟ ازاي الطفله زي كده تعرضها لحاجه زي كده؟ لو اختك لو جت لحد وحش مثلا. ايه؟ لو جت لحد وحش جيت لحد وحش؟ ايوه مش شرط. استنى بس بعد اذنك كده، دلوقتي اختك دي ممكن اي حد ياخدها يعمل بقى حاجات مش كويسه. انت بتتكلم ازاي؟ طب استنى انا اقول لك على حاجه. انت اسمك ايه يا غالي؟ انا اسمي محمد. طب تعالي كده يا حنين. بص هنا كده. انا اصلا حنين ابص على ايه يا عم؟ انت استنى بس، بتتكلم في استنى. ايه دلوقتي؟ احنا برنامج بس استنى. هي معانا في فريق بتتفرج؟ العمل. احنا برنامج على الفيسبوك. ساده بالله. ده وقت برامج. ده برنامج على الفيسبوك، كل ده اصلا مدخلها من بدري علشان ده مقلب يعني؟